السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد اغتيال الرئيس الإيراني جاء الدور على هذا الرئيس. أحدث توقعات وتنبؤات عالمة الفلك اللبنانية ليلى عبد اللطيف لعام 2026 وتوقعاتها الخطيرة. في البداية ما ننساش نعمل لايك للفيديو واشتراك في القناة. مرحبا بكم في حلقة التوقعات الليلة المليئة بالأحداث الصادمة لبعض الدول والقيادات والشعوب والشخصيات البارزة. وفي أولى توقعات ليلى عبد اللطيف الجديدة والحديثة تقول بأن المعركة التي نراها الآن بين أمريكا وإسرائيل وإيران وما تحمل فيها من ضربات وتصاعد للأحداث فإنني أراها قد تستمر لعدة أيام أو لعدة أسابيع مقبلة، أو ربما تمتد وتتسع لتشمل استهداف لبعض المفاعلات والمنشآت النووية في إيران. وأيضا أرى خلال المرحلة المقبلة ضربات تشمل عدد من مخازن النفط والغاز في أمريكا وعدة دول، مما سيؤثر ذلك على الوضع الاقتصادي لأمريكا وعدة دول بالعالم أيضا. ومن توقعات ليلى عبد اللطيف الجديدة تقول أرى بأن المرحلة المقبلة ما هو أخطر، وخصوصا بعد اغتيال الرئيس الإيراني علي الخامنئي. وقالت أرى تصفيات جسدية لقيادات بارزة من الصف الأول، وكذلك لرؤساء ووزراء ونواب سابقون وحاليون. أرى أيضا تصفيات لكبار القيادات في إيران. وأيضا وعن أن كانت هناك بعض الدول العربية أو الأجنبية من توقعات ليلى عبد اللطيف توسيع لرقعة الحرب مع عدة هجمات عنيفة من الطرفين، حتى قالت ليلى عبد اللطيف حتى أنني أرى اغتيال لقادة وأسماء بارزة قد تشمل شخصيات عراقية وإيرانية ولبنانية ويمنية دينية وسياسية، وذلك من خلال المرحلة المقبلة يليها استهداف مباشر لجميع المقرات والمطارات التي ستشل أركان أمريكا اقتصاديا وسياسيا وعسكريا. قالت ليلى عبد اللطيف أيضا بأنني أرى العراق أيضا في دائرة الخطر الشديد، وكذلك أيضا اليمن ولبنان. أرى موجات اغتيال قد تطال بعض القيادات والرموز الدينية في العراق، وأيضا قيادات سياسية ودينية في لبنان، وأسماء ووجوه بارزة في اليمن. أيضا من توقعات ليلى عبد اللطيف تقول بأنني أرى خلال الفترة القادمة إعادة ترتيب أوراق لبعض الفصائل في عدة دول بداية من سوريا إلى البقاع. أرى تحالفات ميدانية بأعداد لا حصر لها، وسترسم تلك التحالفات خطوط برية يصعب على العدو مواجهتها ولو بأحدث الوسائل الممكنة. وأيضا من توقعات ليلى عبد اللطيف تقول بأن التصعيد لن يبقى محصورا بين طرفين فقط، بل سيتحول إلى مشهد إقليمي واسع قد تدخل فيه أطراف بشكل غير مباشر عبر دعم لوجستي أو استخباراتي أو حتى عبر فتح جبهات جديدة. قالت أرى أن اسم إيران سيبقى في صدارة الأخبار العالمية خلال المرحلة المقبلة، وسيتردد كثيرا في وسائل الإعلام العالمية وأيضا المحلية، ليس فقط بسبب المواجهات العسكرية بل بسبب حراك داخلي مفاجئ قد يظهر إلى العلن في توقيت حساس أيضا. ومن توقعات ليلى عبد اللطيف تقول أنني أرى العراق ستشهد هي أيضا اضطرابات سياسية متسارعة، قد نرى انقسامات حادة داخل بعض القوى المؤثرة في العراق مع تصاعد عمليات أمنية نوعية تستهدف مواقع حساسة. وقالت أكرر التحذير من شخصيات دينية بارزة قد تهز أخبارها في الشارع العراقي بشكل كبير خلال المرحلة المقبلة. أما في لبنان فقالت ليلى عبد اللطيف أما لبنان فقالت ليلى عبد اللطيف أرى توترا يتصاعد في الجنوب مع أحداث مفاجئة في الداخل السياسي، وقد نسمع عن استقالة أو غياب شخصية معروفة عن المشهد فجأة. والجنوب اللبناني قالت عنه ليلى عبد اللطيف سوف يبقى في دائرة الخطر،
ولكن المفاجأة قد تأتي من الداخل وليس من الحدود فقط. ومن اليمن قالت ليلى عبد اللطيف: أرى تصعيد عسكري في اليمن سيكون مفاجئ، قد يتضمن استخدام أسلحة أو تقنيات لم تستخدم علنا بهذا الشكل من قبل، مع تحركات بحرية تثير القلق في الممرات الاستراتيجية. أما دول الخليج فقالت عنها ليلى عبد اللطيف: أرى حالة استنفار قصوى ورفع حالات طوارئ وتحركات دفاعية غير مسبوقة، وربما إعلان عن منظومات حماية جديدة أو اتفاقيات عسكرية عاجلة. ولن يكون الأمر مجرد رد، بل إعادة رسم لخريطة التحالفات في المنطقة. في النهاية أشكركم وتحياتي لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.